في إطار الحرب الروسية على أوكرانيا، فكانوا وجدوا واحد المجموعة ديال التصريحات اللي هي عدائية واللي هي عنصرية تجاه المغاربة أو تجاه يعني الأفارقة بشكل عام. أفريقيا الشمالية أو أفريقيا الجنوبية كانوا وجدوا واحد التصريحات اللي هي عدائية. إذن فآخر تصريحات ماريشال لوبين تكلمت مع الصحافه، وهذا الشيء هذا على لو فيغارو، غادي تلقاو هنايا اللي بغى يقرا باش يتاكد من هذا الكلام هذا. فهي صرحات وقالت بالنسبه لهاد الموجه ديال الهاربين من الحرب الاوكرانيين اللي هاربين وطالبين اللجوء السياسي في بعض الدول ومن ضمنها فرنسا، بحيث التحقت واحد المجموعه كبيره بفرنسا. اذا اشنو قالت وشنو صرحت؟ قالت بانه ما كاين مشكل اننا حنا كدوله فرنسيه غادي نقبلوا المهاجرين او اللاجئين اللي جايين من اوكرانيا لانهم جايين هربانين من الحرب، هذا شيء طبيعي، غنمدوا لهم يد المساعده. ولكن قالت كيخصنا نديروا واحد الفرز، نديروا واحد لو تري باش اننا ما نحاولوش نخليو بعض العناصر اللي هي مغربيه او جزائريه او سوريه انها تدوز في هذيك الموجه اللي هي جايه واللي هما غادي يدخلوا لنا الارهاب. Oui, pardonnez-moi, le tri en l'occurrence, c'est le tri que souhaitent les Français, puisqu'eux ils veulent accueillir des réfugiés ukrainiens. C'est de dire il y a une différence entre des Ukrainiens qui sont dans une situation de guerre, des femmes et des enfants qui ont vocation à être aidés de manière temporaire pour ne pas être exposés aux bombes, et des personnes de nationalité africaine qui profitent de l'ouverture de ce couloir pour se faufiler dans l'entrée. Ne fallait pas, par exemple, pour les إذن فكنظن بأنه هذه القضية هذه ديال الإرهاب صبحت لصيقة بالمغاربة وبالجزائريين، يعني بكل الأفارقة بصفة عامة صبحات لصيقة بهم. فيما كيشوفوا شي واحد اللون ديالو أسمر شعره كحل إذن فهو إرهابي وهو ينبغي التخوف منه، وخصنا نقلبوه وخصنا نديروا له سكانير من راسو حتى رجليه ونعرفوا كيفاش يفكر ونعرفوا إلى آخره. إذن فهنا كانت واحد التصريحات اللي هي جد عنصرية، تقول لك بأنه الثقافة ديالهم ماشي بحال ديالنا. هذا فيما يخص إريك زمور كذلك اللي هو خرج في تصريحات قبل ماريشال لوبين وقال بانه في واحد برنامج على بي اف ام تي في. وشنو قال؟ اللي سولاتو المقدمه ديال البرنامج قالت له انت دائما كنتي كتكلم على الموجه ديال الهجره وانه خصنا نوضعوا حد لهذا الشيء هذا وخصنا نوقفوا هذه الهجره هذه. قالت له ها هي اليوم جايه واحد الفوج اللي هو كبير جاي من اوكرانيا. شنو قال؟ قال لها لا هادوك ماشي مشكل، هادوك نستقبلوهم وهادوك بحالنا قرابين لينا، يعني من الناحيه الجغرافيه قرابين لينا، الموقع الجغرافي قريب لينا، ثم قرابين لينا من ناحيه الثقافه، من ناحيه الدين فهم مسيحيين. اذا ما غنلقاوش مشاكل معهم، ماشي بحال الافواج اللي مثلا غتدخلنا من سوريا ولا المهاجرين غيجيونا من المغرب ولا من الجزائر فغادي نلقاو معهم مشاكل، يعني باغيين حلال باغيين كذا باغيين كذا. ولكن هذا امر فقط اللي هو يعني فقط عنصري، وتقول بانهم ما تقدروش يتانتغراو، ما تقدروش يعني على الاندماج داخل المجتمع الفرنسي. وهذا غير صحيح، لان لا جينا نشوفوا اليوم لا درنا واحد الاحصائيات ونشوفوا شحال كاينين ديال يعني افارقه ومغاربيين داخل فرنسا، غادي نلقاو واحد العدد اللي هو كبير بزاف واللي هما اندمجوا داخل المجتمع. وخير دليل على انهم اندمجوا داخل المجتمع يشوف فقط الحكومة الفرنسية ويشوف العناصر اللي هي من أصل مغربي أو من أصل جزائري. هنا غنعطيكم غير على سبيل المثال للحصر كاينه مجموعة أمثلة من طبيعة الحال. نذكروا نجاة فالو بالكاسم اللي هي ريفية مغربية كانت في الحكومة السابقة، رشيدة داتي اللي كانت مع ساركوزي، ما ننساوش كذلك اليوم جيرال دارمانا. يعني كاين عناصر اللي هي عربية واللي هي مغربية أو جزائرية أو مغاربية واللي هي فعلا اندمجات داخل المجتمع الفرنسي. فقط هاد الناس أعماهم يعني داك الحقد ديالهم وكل واحد عنده مشكل من نوع ما. إريك زمور فما ننساوش بأنه يهودي جزائري، ما ننساش أن الجزائر هي اللي طرداتهم الوقيته اللي ألمانيا كان طالبات بهم. إذن فالجزائر أول ما دارت وهي أنها طرداتهم وما فكرتش فيهم نهائيا في الوقيته اللي محمد الخامس الله يرحمه أنه قال لهم لا، أنا الجالية اليهودية اللي عندي في بلادي فهي مندمجة في المجتمع، خدامة وما كاين حتى مشكل، عندها الحقوق ديالها، فأنا ما غاديش نعطيها لفرنسا وما غاديش نصيفطها لكم. لكن بالنسبة للجزائر فهي سمحات فيهم وهو بقات عنده ديك العقدة بحيث أنه كيتكلم
أنه كان عايش في الضواحي في فرنسا، وأنه كان عايش يعني مع الطبقة اللي هي بغينا نقولوا فقيرة، وما نساش يعني ما نساش بأنه راه الجزائر السبب كان هو الجزائر اللي طرداتهم، ولكن فرنسا هي اللي عطاته كل شيء، يعني هي اللي احتضنتهم وهي اللي خلاته قرا وصل يعني لهذا النيفو هذا اللي وصل ليه دابا. لذلك فهو تيقول خصنا ندافعوا على فرنسا من حيث المهاجرين اللي هما جايين مغاربه او جزائريين او سوريين، فهما كيدخلوا معهم الارهاب. وما نساوش كذلك راه ما كاينش غير هادو اللي يتكلموا، راه حيث ان مذيعين يعني في البدايه ديال الحرب روسيا الاوكرانيه، في البدايه ديال الهروب ديال الاوكرانيين نحو بولونيا الى غير ذلك، فهنا كاينين مذيعين اللي هما تكلموا على ومقدمي برامج اللي هما تكلموا على هذه القضيه، وقالوا شوف كيفاش الدول كيفاش استقبلت الاوكرانيين بواحد الحضن اللي هو ساخن ودافئ، الوغ كو السوريين مساكن لقاو يعني واحد التعنيف، ولقاو واحد يعني ما بغاوهمش، لقاو واحد رده فعل اللي هي سيئه تجاههم. هذا علاش؟ لانهم كيتهموهم بانهم راه ربما يدخلوا لهم معهم بعض الدواعش والارهابيين. Et en ce qui concerne la Syrie, et je le rappelle, il y avait un risque majeur à l'époque d'infiltration, et ça n'a pas manqué d'ailleurs, de terroristes islamistes. ولكن هذا راه ماشي دائما صحيح، راه حتى داخل المجتمع الفرنسي راه كتوجد مجرمين، كتوجد متطرفين، كتوجد وهاد التصريحات هذه ديال ماريو ماريشال لوبين اللي هي كتنتمي للحزب اليميني المتطرف، وهذا التصريح العنصري شنو معنيته؟ التصريح ديال إيريك زمور اشنو معنيته؟ اذا فهادو عناصر اللي هي حامله الحقد ديالها، هذه اللي عطيتيها الحكومه راه العالم الله شنو غدير البشر، غدوس عليه، غدير كما دار بوتين الاوكرانيه، كيقذف وكيقتل بدون هواده بدون رحمه ولا شفقه. اذا هادو شنو هما؟ ماشي واش ماشي ارهابيين؟ اذا فهادو تا هما راهم ارهابيين. الارهاب شنو كيدير؟ الارهاب كينشر الذعر، كيقتل الى اخره، كيقتل الابرياء، وهادو تا هما راهم كيديروا نفس الشيء، ولا عطيناهم الفرصه انهم تولاو الحكم ان جوغ راهما غيديروا نفس الشيء. اذا غير باش ما يكونوش غالطين كيظنوا بانهم تيدافعوا على فرنسا وانهم، ولكن لا، راه الدفاع عنده الشروط ديالو. كيف ما تنقولوا حنا في المثل حوته وحده كتخن الشواري، ولكن داك الشواري خصنا نحيدوا منه داك الحوت الخانز ونخليو داك الشواري اللي هو نقي. ما يمكنش واحد يمشي بالذنب ديال الاخر، ما يمكنش ناس اللي هما جايين مهاجرين فعلا ولكن جايين وخدامين على راسهم، ما كيديروا حتى مشاكل، داخلين سوق راسهم، فما يمكنش ناخذوهم بالذنب ديال وحدين اخرين اللي جايين اللي صايعين اللي كيديروا مشاكل. اذا كل واحد تيتحمل الذنب ديالو وما يمكنش لينا نعمموا، ولكن هنا الناس هادو تيعموا بحيث انهم راه تكلموا على الجزائر. هاد ماريو ماريشال لوبين تكلمت على الجزائريين وعلى المغاربه، حاطينهم في مرتبه واحده مع الدواعش اللي كيجيو من سوريا ومن مناطق اخرى. وهنا سبق لإيريك زمور ان قال في واحد القناه اللي هي RMC فرنسيه بكل وضوح: اقول ان الهجره واحده والانسانيه واحده وكل شيء واحد، لكن ما اقوله هو ان اناس قريبون منا واخرون بعيدون عنا، يعني بعادين علينا من ناحيه الدين بغى يقول، ومن ناحيه التفكير، من ناحيه الثقافه الى اخره. يعني العرب المغاربه راهم بعادين علينا، ولكن هادو اوكرانيين راهم قراب لينا من ناحيه الدين ديالهم والثقافه ديالهم. وقال: ما نشهده اليوم والجميع صار يفهم ان المهاجرين العرب والمسلمين بعيدون عنا كثيرا، مما يؤدي الى صعوبه اندماجهم وتثقيفهم في مجتمعاتنا، اي اننا اكثر قربا للمسيحيين الأوروبيين. هذا ما يخليوش يدوز نهائيا، لأنه إلا داز فوداعا يعني بالنسبة للمغاربة ولا الجزائريين ولا لكل عربي مسلم خاصو يقلب على فين يمشي. إذا فوالا، بهذا أنهي الفيديو، مقلية إلا نقول لكم السلام عليكم.